زعما راجلي خدام، وليت نحافي روحي، بغيت ندير صوالح لداري. كي معايا؟ واه. وليت ما نشريش حاجة صوالح في قلبي، ما نشريش ونقول زعما نعمر داري، نبني خيمتي. واه صح، عندك الصح. ايه، قلت نبني خيمتي، نعمر داري، ومن بعد كاين صوالح ماهمش هاربين. انا عشت كي كنت صغيره، قلت صاي خلاص، دوك واحد يبني دار، ولادي يكبروا كامل يسيبوا كلش متوفر لهم. واه، normalement. ايه، درت النية مع راجلي، راجلي شوية حيلي في الدراهم. واه، حسبي الله ونعم راجلي الوكيل. حيلي في الدراهم، حيلي في الدراهم. شوفي يا سليمة اختي، ما نقدرش نحكي لك، كبير عليا ب10 سنين، كي معايا؟ واه. انا في عمري 25، انا في عمري 25، هو في عمره 40. لا علينا، وليت شهريتي كي تجي نشري، نبغي نشري ماعين، نبغي نعمر داري زعما صوالح شابين. هو لا لا، هو تبغي شهريته، يقول لك شهريتي لازم تروح ما تشري صوالح دار، شريهم من شهريتك، شهريتي ما تدوريليش بها. شو تخدمي؟ انا coupé live. صحيح، ايوا ماشي حيلي، خاف لا يجوع. ماشي خاف لا يجوع سليمة، دوك نفهمك. انا راجلي شغل ما موش قابل خدمة وحده، شغل راجلي شوية ساجي في صوالح، زعما بحال موش تاكل غير هذيك الشهريه، تسمى يبزنس هاك وهاك، كي معايا؟ تسمى عنده مصروف واحد اخر، زعما عنده مدخول واحد اخر، زعما بحال موش طامع غير في ديك الشهريه، بحال موش عايش غير في ديك الشهريه، كي فهمتني؟ سما انا شغل تاكل علي، زعما نقول زعما كي نشري صوالح للدار ولا، على بالي بلي راجلي بحال مش راح يخلينا للجوع. ودرت النية، قلت زعما شهريتي وشهريته ورانا عايشين، كي يحتاج يسيبني، كي نحتاجو نسيبو. واه. فهمتيني؟ هو لا لا، هو ولا ذيك كيف ولا حيلي معايا في الدراهم، نشري صوالح بشهريتي، ومن بعد كي ندي من شهريتي ونشري بها صوالح يدير فيا حاله سليمه، الدار يقلبها عليا. جيعان. الدار يقلبها جيعان. عليا، يقول جيعان. يقول لي علاه رحتي صرفتي، مش هو ما يبغيش عليا، ما كيف نفهمك، يخاف لي نرجع فوقه، ويقول لي علاه رحتي لشهريتي، بغيتي تاخذي شهريتك خذي شهريتك، انا ما تدوريليش بشهريتي، بغيتي تشري صوالح شري بشهريتك، ما تشريش بشهريتي. عياني سليمه، عياني. جيعان، غير جيعان مسكين، فيه الي غادا جيعان. هو قلت لها تخبريه، سيري. قول راني باغي نشري الماكله، قول باغي، كان اللي ما يبغيش يدير القر، كان اللي بالله القر هذا زعما زعاقه، هو confort، هو كل شيء. لا اله الا الله محمد، كيما فهمتو سليمه، نقول له بلادنا راهم يكبروا، نشرو صوالح لدارنا، نعمروا دارنا. قلت له الماكلة ماشي نقول لك ما ناكلوش ما ناكلوش، ومانيش نقول لك زعما بحال الاخر، normal شوية شوية، مش شوية من عندي وشوية من عندك، يد وحده ما تصفقك سليمه، ولا راني غلطه؟ واه واه. انا فين كان عيني شهريتي نروح ندير بها les faux cils، ندير بها les ongles، نشري les ensembles، والله يسهل عليه، يدخل في روحه يدير ولا ما يديرش. انا شريت الدار وكاتبها لي باسمي ولا لا لا، كان عيني نخمم كيما هاك. هي السؤال تاعك. صح، انا ما شنو؟ خممتش كي واش تاهو السؤال تاعك؟ سؤال كيف نتعامل مع سليمه؟ تعاملي معاه بالحيله، تعاملي معاه بالحيله، قول له باغي نشري قضيان للدار، ماشي. يا هو القضيان مشكله، يقول لي نقضوا في رحبه وما تقضيش وحدك. خوني له 100,000 200,000، كل خطره قال له شي حاجة. ياكل روحه سليمة، والله يقتل روحه كنا خونا. خاطر يا سليمة ضحكت شوية. قال لك تلاقيه يقتل روحه وقال لك خونه. اعطيني تليفون هضر مع حمبوك. بغيتي سمني، ما يبغيش les raisons. هيا ديري les ongles كاع صفار. les raisons. روحي ديري les ongles صفار، روحي شري الذهب خطيك منه، شا كديري للدار؟ شا درتي؟ سليمة. واه. كيف؟ هو كي يدخل للدار يلقاها شابه يعجبها الحال. يعجبو الحال. ويا سليمة زيد بقى نخبرك حاجة، بغيت نضحكك، كي يسيبني نقي في الدار، انا من انا فيا واحد الوسواس تاع نقا، تما نظن غير نسيق ونقي وكامل، ما ساجة. يعجبوش الحال، يدير فيا حاله. ساجيه مسخ، هذا ما تقر، هذا غير تاع سكره وانطاش، clochard هذا، clochard. يا ودي يا ودي يا سليمة، نوانطاج ما يعرفش يوانط. ويدير les cours، يدير les cours، لا غير يقري. لا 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 لا، غير قري غير قري، يقول لك ما يبغيش تدير les cours سليمة والو. حلا قول له يعاونك دراهم les cours يعطيك ديريهم في الدار. لا لا يا سليمة، هو دست دراهم كيحسبها ما دش. بارد. دست دراهم بارد. ما يبغاش ماما، والله. يجبدهم. ها هي محلولة، خاطر هذوك مبلعين هاكي شاهو. يا سليمة، هو دس دراهم. هاك يا ما ماما. يبغاش يبينهم لي دس. على ما يعرفش يوانطي. ألو. جيبي لي نحل لك القرعه، على ما يعرفش يوانطي. يا سليمة، تشوفيني مانيش نزوخ عليك ولا بحال، ما خصني والو. تشوفي راجلي كي داير، قسما بالله العلي العظيم لا يشبه للفار، بصح. هاتي نحلها لك ماما، هاتي نحلها. لا froide ماما، والله لا درتهم. هاكي هادي froide، دات منها ميغرانا دروك صغيره، معليش غير شربي، دوك نوض نجيب لك وحده. هي درت وحده في ال congélateur وقيلا. ما يا والله. شوفي سليمة. الأول. واه. ما قالت لك داير كي الفار. يا سليمة، ها سمعيني نقول لك. واه. يا سليمة، ما يهتم بيا، ما هاكي. يقول لي كلام شباب كي معايا. واه، لا الجده، لا الجده، لا الجده. فوت معاها ميزيريا الكحله. شو قلت نبني خايمتي يا سليمه، كيما درت معاه ما صرت له حل. درت له l'anniversaire تاعو، قال لي على هذه الخساره. يا سليمه، سمحتيني؟ قالت لي درت لها l'anniversaire، قالها عليها خساره. يا سليمه، راني جيبي لي نتعذب. كيك والخدمه هذه. راني نتعذب، شتي نتعذب. مسكينة. سليمة، كي نبغي نسقم، سليمه، كي نبغي نسقم الكاطو للدار ولا كاع شي، يقول لي هذه الخساره. قنسي، هاكي متزوجه كافي خدمي ماما. يا هاكي. سليم، يا واه. سليمه، كي نبغي، يا سليمه، كي نروحو زعما بحال ال manège، نبغي نلعبوا les jeux كامل، يقول على هذه الخساره. مخول انا. يا سليمه، اللي نديروها، يا سليمه، اللي نديروها، يقول لي على هذه الخساره. شا يبغي، شا يبغي؟ يبغي يدسهم. كافي وين يدسهم؟ شي يدير بيهم؟ انا عارف، قال لي يبغي يشوفهم شدوا. هكايا قدامه ويقعد يخسر فيهم حتى يموت. عاود هادي. يا قنطه، قنطه ركبها لي يا سليمه، قنطه، شتي قنطه؟ مسكينة. ركب لي قنطه. بصح يبغيك، باينه بلي يبغي. يا سليمه، جاي يبغيني، جاي يبغيني اختي، كتقولي لي يبغيني. اللي يجيب لك الحب الاحمر، علاه تزوجتي مع هذا مين ما عجبكش؟ اه. علاه تزوجتي معاه؟ هذا المكتوب لك حل. مكتوبه، قلت داير كيما الفار. لا ودي، والله لا مكتوب، ماشي mon pas par amour. ها. هكا زواج تقليدي، تقول لي دار لي سحور، هكا غمضت عيني وقلت ايه، وقعدت تقلش اللي تقلشته في حياتي. داير كي الفار، رسينا. يا سليمة، تعيطي لي في la cam، يا سليمة، تعيطي لي في la cam، تشوفيني تقولي لي انتيا. هو باينه بلي شباب. هو شباب، السكتي برك، بوبون مهند. آه بنتي، يا سليمة، راني نبكي، راني نبكي. عندك ولاد؟ عندك ولاد؟ عندي زوج بنات. شابين كيما كيفك ولا شابين كيما كيفك؟ لا، مشكلة كيما هو، ماشي قد كيما انايا. يا سليمة، ركب لي قمطة، ما عرفتش كيفاش ندير معاه. شنو ندير لك؟ هنقول لك طلقيه. آه. بغيتي تمي جوج غراوين، قعدي مع مهند، حياتك قعدي مع مهند. لا، نقعد مع مهند، خيتي ماش باغيين يتم بناتي. ها شتي، زيريه زيريه. انا راني باغيه نبني داري ونكبر معاه ونشيخ معاه، وكاع عندي مشكل مع واحد، هو مزير على الدراهم، هذا ما كان. قلت لك هو مزير على الدراهم، هذا ما كان غير دراهم يسود له السعد. والله ما على باليش سليمه، قولي لي كيف ندير معاه، انا غايتك يا سليمه. جيعان هذا اللي غادا، ما عندك ما ديري معاه. انا اللي جيعان كاع ما نعرف ندير معاه والو، ما نكذبش عليك. سبا نعيش معاه حتى معاك. عيشي هكا، يا تخونيه يا تباصيه، ديري له الدين، ديري له الدين، ديري فيه الدين وحطي على اسمه. آه سليمه، ندير له الدين. ها. لكن سليمه، على 50,000 نوض لي حرب، 20,000، 20,000 نوض لي ليها حرب. قولي والله. يا سليمه، اللي نقول لك باللي كارثه تاع دراهم. قسما بالله في حياتي مش هذا الذوق، انا مش جايه انا شغل جايه سليمه نبغي نعيش، كيف فاهمه؟ مشحاح مشحاح. هو لا حول ولا قوه، ما عرفت لا كاره من الدنيا ولا دايرين له على الدراهم. لا، مشحاح. ما مشحاح. عرفتش. بخيل، قولي لي بخيل. بخيل، واه. غدا بالفرنسي بخيل. آه، سليمه، كي ندير، كي ندير اختي، كي ندير؟ كلاك بوبي.